امنتك بأمانة الله ما تسحب الشاشة الا لما تاخد مني الدعوتين دول. روح يا شيخ يفك كربك ويستر عيوبك ويغفر ذنوبك. روح يا شيخ تنزل عليك فرحة يتعجب لها أهل السماوات والأرض النهاردة عاجلا وليس آجلا. يا رب يشفي عندك كل مريض، يا رب يشفي عندك كل سقيم، يا رب النهاردة كل شيء انت تتمناه يجيلك في الخير وفي الرضا. كل شيء انت تتمناه